السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة من قناة أثاث ثقة. كما عودناكم خوتي كاين غير جديد، جبنا لكم اليوم salon pilote، la couleur تاعو marron بال moutarde، يعني راهي à la mode. خوتنا أثاث ثقة toujours كاين جديد، وشغل تفضلوا معنا proposer لكم صالون هذايا اللي يحتوي على 7 places كما نقولوا حنايا. خوتنا فيه banquette تاع 2 places، نزيد ن proposer لكم خوتنا في banquette تاع 3 places. Plus deux fauteuils خاوتي. Bon خليكم معنا خاوتي. عندك les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge. خاوتنا القاعدة تاعو D30، finition تاعو ما شاء الله، tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا. الخدة تاعو هاي ليك موطر، يعني بزاف شابه. القاعدة تاعو مريحه خاوتنا، confortable، يعني ما شاء الله. وكما وعدناكم خاوتنا finition تاعو ما شاء الله. تفضلوا معنا خاوتي. كاين بزاف اللي خاف العقاش وكذا ومنا، هذا درنا له capitonné direct من gravé، يعني كاين اللي عنده دراري صغار ولا يحب ينحي العقاش هذاك. خاوتنا هذا داخل fond تاعو، يعني مخيط، الخياطة تاعو ما شاء الله، يعني bien fini. وكما وعدناكم toujours في اثاث ثقة خوتي، toujours كاين جديد وصحة و finition. وكما راكم تشوفوا فيه خوتي، يعني صالو ما شاء الله فيه لهنا في ال hêtre، coudoir تاعو بال hêtre. خوتنا حنا جزائريين بزاف ناس تحب تقعد في ال coudoir، يعني خدمناه لهم solide صحيح. كما راكم تشوفوا فيه خوتي مخدوم بالاب بالمايا، هاي ليك تفضلوا معنا. فيها les couleurs تاعها بزاف شابين. واللي يحب يخدم ب la gamme واحدة اخرى، يعني اللي هي انزو، وعندنا خاوتنا سولو. تفضلوا. خاوتنا السعر تاع salon pilote هذا يواسي 16 مليون و800. ومرحبا بكم معنا toujours في صفحة اثاث ثقة. خاوتنا كثرونا من les j'aime و les commentaires و abonnez ونا في اليوتيوب، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.